اش غادي يطرا مي غادي تزاد لو ريفوني. هذا هو الهدف ديال الكوفيسيون ديلاستيسيتي. دونك لو ريفوني ملي تيتزاد ب 100%، لا كونسوماسيون تتزاد ب 48%. Lorsque le revenu augmente de 100%, la consommation augmente de 48%. ولا نقدر نقولها بطريقة أخرى، lorsque le revenu augmente de 1%, la consommation augmente de combien? De 0,48%. Donc الدخل ديالي إلا تزاد 100% يعني الضعف، أما الكونسوماسيون تتزاد ب 48%. هذا هو المعنى ديال وتيتزاد حيت عندي بوزيتيف. احيانا بحال لي بوم دو تير كاين دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي مثلا بحال لي بوم دو تير كنلاحظوا بانه on a observé ديال لوبسيرفاسيون ديال لا رياليتي لي ايكونوميست ils ont observé في الكا ديال لي بوم كيلاحظوا بانه عندهم واحد العلاقه عكسيه. لا فارياسيون ديالهم كتكون ما كتزادش. لا بليبار ديال لي بيان غتلقى لو كوفيسيون ديال لاسيسيتي ديالهم بوزيتيف. On est à l'exception ديال لي بوم دو تير ولا لي بيان quelques biens inférieurs. هاد لي بيان inférieurs غتلقى بان واش غتلقى le coefficient est négatif. C'est-à-dire lorsque le revenu augmente, la consommation ديال هاد لي برودوي اش كيطرا لها؟ غتلقاها كتنقص بواحد النسبة معينة. يعني les gens ils ont tendance à réduire la consommation ديال لي بوم دو تير lorsque le revenu augmente. ماشي بالضروره لا كونسوماسيون اوغمونت لوغسك لو ريفوني اوغمونت. ماشي بالضروره ديما الاستهلاك تيتزاد. كاين دي بيان لي لا كونسوماسيون ديالهم تتنقص ماشي مي لو ريفوني اوغمونت. سي بون الكا ديال لي بوم دو تير. دونك هذا الكوفيسيون ديال لاسيسيتي هذا هو ديال لا ليكتور. دونك كنحسبوا الكوفيسيون عندكم تما في لوبسيرف في رومارك جو بونس عندكم هاد القضيه ديال سميتو. دونك كاين ثلاثه ديال الحالات جو بونس بلاتي. دونك العلاقه عندكم تما ياك مكتوبه عندكم تمايا هي سي بريم على سي بريم هي على سي هي لا بروبورسيون مارجينال على موين. Remarque, le coefficient d'élasticité il est positif. L'élasticité revenu est positive sauf pour certains produits de base comme le thé, la pomme de terre, etc. Donc vous avez trois cas. Si le coefficient d'élasticité il est inférieur à 1, on a qu'un goulot élasticité faible. Ou la supérieure à 1 quand l'élasticité est forte, ou elle est égale à 1, c'est-à-dire on a presque le même changement. Je est égal à 1, mais qui le coefficient d'élasticité qui c'est 1, يعني il est la consommation, il est le revenu ب 100%, la consommation تزاد ب 100%. ديال هذاك لو بيان. غالبا le coefficient d'élasticité كنحسبوه بور واحد لو بيان. إلا تزاد الدخل ديالي بواحد كيتزاد 100. وغارمون كتكون هاد لا سيتوياسيون ما كاينش. La plupart du temps, إما la consommation تزاد بواحد الوتيرة أقل ولا بواحد الوتيرة أكبر. C'est bon? Donc, إلا كانت l'élasticité, إلا كان le coefficient d'élasticité il est inférieur à 1, اش كيعني؟ حنا في الأول قلنا le coefficient d'élasticité قلنا هو le taux de variation ديال ديال la consommation علاش؟ على le taux de variation ديال ديال الريفوني. دونك الا كان هذا اقل من 1 ça veut dire quoi? Ça implique quoi? Ça implique que le taux de variation ديال la consommation كيفاش داير؟ قل من le taux de variation ديالاش؟ ديال الريفوني. يعني ملي كيتزاد مثلا لو ريفوني ب 10% كتلقى الاستهلاك ديالك بشحال كيتزاد انت؟ بقل من 10%. تا هو تيتزاد ولي تتزاد بقل من 10% او الدخل ديالي تزاد ب 10% وين الاستهلاك ديالي تزاد ب 9%. ملي غتقسم 9 على 10 شحال غتلقى؟ غتلقى 9 على 10 قل من 1. ولكن مثلا تزاد لقيتي بان انت لو ريفوني تزاد ب 10% الاستهلاك تزاد ب 20%. انا كنهضر على الزياده ماشي تزاد هذا اون تيرم غولاتيف ماشي كيعني الزياده اكثر من لو ريفوني. لا لو ريفوني ديالك كيقد انت اون تيرم ابسولي تزاد مثلا كان 100 ولا 120 يعني تزاد ب 20%. لا كونسوماسيون ديالك كانت 30 ولا 60 بشحال تزادت ب 100%. يعني هنا لا كونسوماسيون تزادت باش ب 100% مي لو ريفوني ديالك تزاد بشحال؟
ها ب 20%. يعني ما غادي تحسب الكوفيسيون ديال لاسيتي شحال غتلقى 20% على 100% شحال غتعطيك هنا ثاني اش هنا الى 100% قلنا شحال على 20%. يعني هنا الكوفيسيون شحال غيساوي 100 على 20 غيساوي 100 على 20 غتساوي 5. دونك الكوفيسيون ديال لاسيتي ديباس 1. زربت عليكم يمكن شويه ما بقيتوش متبعين كتبت عليكم لي شيفر ومع النعاس جاي نتوما فيكم النعاس صافي بلوكيتكم. عرفتي البيسي اللي كثرتي علاش كيدير تيتبلونطا وتيبان هذاك الكيغسور هذاك الشيء اللي طابي لكم دابا نتوما بالاغلبيه كنشوف فيهم بلونطي. انا غادي نقص شويه لو ريتم غنبدا بشويه خصني نجلس بعدا هو الاول باش نرتاح انا نمشي بواحد ونبدا بشويه. تري بيان. دابا هاد الكوفيسيون ديال لاسيسيتي اش تعطينا؟ هو الهدف ديالو هو كنشوفوا ملي كيتغير الدخل بشحال تيتغير الاستهلاك. مثلا الدخل تزاد ليا بواحد 10%، الاستهلاك كنشوف اش طرا ليه، جيت حسبت لقيتو تزاد ب 10%. غنقسم 10% على 10% شحال كيعطيني كوفيسيون ديال لاسيسيتي؟ 1. يعني هنا عندي نفس غالبا عندي le même degré de variation. Lorsque le revenu augmente d'un T%, la consommation il augmente d'un T%. Il augmente avec la même proportion qui تزاد بلا même proportion. احيانا الاستهلاك تيتزاد ولكن بوتيره اقل. انت الدخل ديالك تزاد ب 10% وغالبا هادشي اللي كيطرا. لا كونسوماسيون تتزاد ولكن بوتيره اقل. غتلقى مثلا لا كونسوماسيون تتزاد الفاري مي مثلا ب 5%. دوك غتدير 5% على ديال التغير ديال الاستهلاك على 10% ديال التغير ديال الدخل شحال غتعطيك؟ هي 5 على 10 شحال غتعطيك؟ 1 على 2. 1 على 2 هي ساوي 5 هي انفيريور ا 1. هنا كنقولوا لي لاسيسيتي الي فيبل. علاش لي لاسيسيتي الي فيبل؟ حيت الدخل ديالي تزاد ب 10% والاستهلاك ديالي ولا الاستهلاك على واحد لو بيان، حيت ماشي بالضروره لي لاسيسيتي كنحسبوها لونسون ديال لي بيان، كنقد نشوفها الكونسوماسيون ديال واحد تزاد ب 5%. دونك هنا معدل التزايد او معدل التغير ديال الاستهلاك اقل من معدل التغير ديال الدخل. سما دونك لي لاسيسيتي فيب يعني كتشوف لان لي لاسيسيتي انت كتشوف التاثير ديال التغير ديال الدخل على الاستهلاك. يا اما كيكون تاثير انت كنقولوا تاثير قوي لاسيسيتي فورت، مي كيكون مثلا انت الدخل ديالك تزاد ب 10% الاستهلاك تزاد بوتيره اكثر. الاستهلاك تزاد ب 11 ولا ب 12 ولا ب 13 المهم واحد المعدل اكثر من 10%. هنا كنقولوا لاسيسيتي فورت. سما دونك غالبا يا اما لاسيسيتي لي فيبل يا اما لاسيسيتي فورت اكسيتيرا. نفس لو برانسيپ غنشوفوه بالنسبه تاع الزام تنتفك النعاس وليدي بالنسبه لو بري كونسوماسيون. سما قبل ما تجيو عندي نهار الاثنين خاصكم تدوشوا بالماء بارد باش تنوضوا النعاس عاد تجيو عندي سورتو الا تلاقيتو شي داس بحال هكا فيه لي شيفر.